هاو كيفاش تعمل انترنت في دارك. بعد ما تسال صحابك يقولوا لك اللي les fournisseurs شيبوا لهم ريوسهم، دور وحدك وشوف انا هو اللي عنده احسن connexion. عندنا احسن connexion. كي كلهم يحكوا لك فرد لغه، اختار اللي قدامه عندك وين تقاري. ال fournisseur يقول لك لازم تمشي لجماعة ال fixe قبل، برا لجماعة ال fixe، قدام جماعة ال fixe ما عندك وين تقاري، خلص ال parking، قص ticket، شد الصف. 155 شباك 4. في عوض ما تقعد تحسب قداش من واحد قدامك، تخيل نوامر كيفاش تسجلوا في الاستوديو. 155 شباك 4. كي يعيطوا لك شد روحك، راهم مش يفرحوا بيك. عامة. خلص جماعة ال fixe، صح ال contrat، تقول لك تنكلمو. اتو يكلموك، اتو يكلموك، اتو يكلموك، ما يكلموكش، اما يهد عليك عمل هادي. عمل هادي بحبوح، يقول لك اللي خدم لك الخدمة، اللي برجولية تعبته برشا، اللي fixe يمشي مريق، اللي راهو جربه مليح مليح، اللي راهو حد وحد باب الدار، اما يخلي لك numéro على ما ياتي. ارجع لل fournisseur، اعطيهم numéro، عمر، صحح، خلص، خذ ال modem وال câble وال filtre وروح. اختار بلاصة مزيانه للموديم، حاول تبرانشي الموديم في التليفون، التليفون في ال filtre، ال filtre في الحيط، connecté. كي الانترنت ما تمشيش، تفقد ال tonalité، كي ال tonalité ما تمشيش، عمل هادي، عمل هادي ذكرك اللي حد وحد باب الدار، اما يقول لك هاني جيت على ما ياتي. ما تتفجعش كي ال fixe نتاعك يطلب وحده، هز على عمل هادي، عمل هادي يقول لك مريقل، واللي راهو يكلم فيك من numéro ك، وما تنساش قهوة عمل هادي، connecté. كي الانترنت ما تمشيش، كلم ال fournisseur. بعد 94 دقيقة يهز عليك conseiller، يقول لك حاول تبرانشي الموديم في التليفون، التليفون في الفلتر، تسكر ال modem، ال filtre في الحيط، حل ال modem، برانشي ال ordinateur على الموديم، اكتب 192.168.1.1، حط ال login، حط ال mot de passe، حل الموديم، سكر الموديم، حل الموديم، سكر الموديم. كي ما تمشيش يقول لك ال système طايح، وتنبعث لك réclamation تمشي بعد 48 ساعة. مشيت بعد 48 يوم وعاودت قصد. عاود كلم ال fournisseur. ال conseiller يقول لك عندك فاتورة مش خالصة. برا ال fournisseur، خلص ال fournisseur، روح، connecté، الانترنت ما تمشيش، يجيك SMS يقول لك عندك فاتورة عند جماعة ال fixe، برا جماعة ال fixe، ما تقعدش في ال parking، خذ ticket، شد الصف. خلص جماعة ال fixe، لوج على كرهبتك، خلص شنجيل، روح، connecté. مشيت. اما débit طايح، وسع بالك. كي بالك ما عادش فيه، زيد وسع بالك. كي بالك ما عادش فيه، الموديم طايشوا في بيت السطح، الخيوط اعمل بيهم شريطه، الفاتورات اعمل بيهم اوريجامي، بس نور عمل هادي، برا الاقرب بوتيك وريدو وخذ ال fixe جديد يا رابح. En exclusivité في تونس، ال fixe الجديد نتاع اوريدو، انسى ال fixe القديم ومرج الكابلوات والقسطان ب débit garanti و internet illimité، تتكلم في تونس وفي الخارج ابتداء من 29 دينار اكاهو، بفاتوره واحدة تخلصها عند اوريدو. اوريدو. مرجانة بالجديد فرحانة، بدلت لحية بلحية واشتاقت لالو. الو. خرجت مرجانة مشات rapido تريدو على شلطان في ال réseau. مرجانة اقعد fixe. شفت الانترنت بلا شريط، الشعر اللي دخلتك في حيط، تلوج على ال connexion ما لقيتهاش، احنا عندنا ما توفاش. جديد في عرض Smart ADSL ولا Up to 20، انترنت قوية توصل حتى ل 20 ميجا، تكونكتيو بيه en illimité وتكلموا بيه ال fixe، وهذا الكل 29 دينار في الشهر في فاتورة واحدة. اتصالات تونس، دنيا أخرى.